أكثر 10 فنانات زواجا حتى وقتنا الحالي. فتبت الخامسة الفنانة ميرفت أمين، تزوجت 8 مرات، وكان أول زواجها بالمطرب السوري موفق بهجة. في المرتبة الرابعة الفنانة لولا صدقي، تزوجت 9 مرات، وأغلب أزواجها كانوا من الأجانب. في المرتبة الثالثة الفنانة صباح، تزوجت 9 مرات، من بينهم العازف أنور منسي وأشهرهم الفنان رشدي أضافة. في المرتبة الثانية الفنانة نجوى فؤاد، تزوجت 12 مرة، من بينهم الموسيقار أحمد فؤاد حسين وأشهرهم الفنان أحمد رمزي. وكانت الصدارة للفنانة تحية كاريوكا التي تزوجت 14 مرة، من بينهم فايز حلاوة وأشهرهم الفنان رشدي أضافة.